السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت لكم فيديو جديد، فيديو اللي فيه بزاف ديال حويجات زوينين. اول حاجة الظهور ديالي في القناة ديالي، ثاني حاجة المشاركة ديالي في مهرجان القفطان المغربي Marron du Caftan اللي تقام بمدينة فاس. هنا حيت الصوت لانه كان صداع ديال الطوموبيل ما كنتوش غتسمعوني. المهم المشاركة ديالي دازت في احسن الاحوال. نتمنى ان شاء الله تكون في بداية الخير عليا وعلى كاع المصممين اللي دازوا معايا في هذا المهرجان. شاركت بواحد collection ديال القفيطنات وتكيشطات متنوعين، شي حاجة اللي غزاله و top. نتمنى تشجعوني ب les likes وتعاليق زوينة و les commentaires وال partage، ما تنساونيش. المهم شاركت في هذا المهرجان الفنانة المتالقه دنيا باطمه ومقدم برامج الرائع رشيد العلالي، وكانوا بزاف ديال الفنانين، صراحة بزاف ديال الفنانين، غير انا ما عقلتش على الاسماء ديال بزاف الناس. المهم هنايا ال palace بدا تيعمر، هنايا الناس تيجيو، الجمهور، كانت تحضيرات هنا. كانت مديرة المهرجان فاطمة زهرة الحمدوني كتهضر مع الصحافة. كانوا لقاء ديالنا مع الصحافة، الحمد لله داز امور كلشي بخير. هنا بدلت حويجاتي، لبست الكيمونو ديال الحجر اللي منبت بالحجر. كل الناس اللي كانت حاضره معنا اليوم، فرحانة اني شفتكم اليوم. الله يعطيكم الصحه، ناس فاس الغاليين وكل الناس اللي جاونا من طنجه للكويره، مرحبا بكم. شكرا لادارة المهرجان على فاطمة الزهراء، كل المشاركين، جنود الخفاء كذلك اللي كانوا اليوم ما شاء الله ساهرين على نجاح هذا الحفل اكثر من رائع. يعطيكم الصحة، وكنقول لكم ان شاء الله القيامة يكون بفرحة جديدة باذن الله القريب العاجل. تبارك الله عليكم، وتحية لشمس Event، الله يعطيكم الصحه، كنحماق عليكم. يا ناري، ميرسي. كذلك من خارج ارض الوطن، شكر خاص لاله فدوى، لاله مريم، لاله هاجر، لاله خديجة، لاله مريم اللي جاتنا من الدار البيضاء، لاله رجاء اللي جاتنا من بوردو، لاله بشرى تازا، لاله منيا، لاله مها، لاله مريم، ولاله ايمان، لاله زينب.